كان النبي صلى الله عليه وسلم متواضعا، وكان يجلس على الأرض ويأكل بيده الطعام ويقول: آكل كما يأكل العبد، أنا عبد الله، آكل كما يأكل العبد وأجلس كما يجلس العبد. ولما أقبل إليه رجل يوما فهاب النبي صلى الله عليه وسلم، قال له عليه الصلاة والسلام: على رسلك، أو قال: هدئ روعك، فإنما أنا ابن امرأة كانت تأكل القديد في مكة، أنا ابن امرأة عادية كانت تأكل اللحم المجفف كما يأكله غيرها، إنما أنا ابن امرأة كانت تأكل القديد في مكة. وفي أحسن المواقف وفي أعظمها التي ربما يسبق إلى القلب شيء من الكبر، كان النبي صلى الله عليه وسلم يزداد تواضعا. دخل صلى الله عليه وسلم مكة فاتحا، فلما كان عليه الصلاة والسلام في فتحها يقول الصحابي: خفض النبي صلى الله عليه وسلم رأسه وهو على ناقته تواضعا لله، حتى كادت جبهته أن تلتصق بعنق الرحل، وذلك أن الرحل له خشبة في الأمام وخشبة في الخلف، فكان عليه الصلاة والسلام قد خفض رأسه تواضعا لله تعالى. المتكبرون يوم القيامة من تكبر عن السلام على الآخرين، تكبر عن رد السلام عليهم، ربما يتكبر عن مصافحتهم، يمر على الضعيف، على المسكين، على العامل الضعيف الذي يكنس الطريق وينظفه، يمر على بعض، أحيانا يكون مديرا كبيرا يمر به بعض المراجعين، أحيانا يمدون إليه أيديهم فيكره أن يمد يده لكنه يحرج فيمد يده إليهم. انتبه لا يقع في قلبك مثل هذا الشعور فإنه كبر. أو ربما الذي يسلم على الناس من الكبار المسؤولين ويكون هناك إنسان بعض الناس الضعفاء فيقول: سلام عليكم من بعيد، صافحهم. إذا صافح المسلم أخاه تحاتت خطاياهما. ما الذي منعك؟ لماذا صافحت من هم كبراء وعظماء وتركت هذا الضعيف؟ ما الذي منعك؟ إنما منعه ربما الكبر. هؤلاء إذا قام الناس من قبورهم ونفخ في الصور يحشر المتكبرون كأمثال الذر يطأهم الناس.